السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه 4 مباريات صعبة في 4 منافسات مختلفة بانتظار الرجاء. ويخوض فريق الرجاء الرياضي 4 المباريات صعبة وقوية في 4 المنافسات خلال الفترة المقبلة. وغيلعبوا النسور الخضر 4 المباريات في مسابقات مختلفة بداية من يوم السبت المقبل اللي غيستضيف شباب محمدية برسم الجولة الخامسة من البطولة الوطنية، وغيواجه بعد الوداد الفاسي يوم فتح يناير المقبل في منافسات كأس العرش، في حين غيواجه بعد طونغيت السنغالي يوم 6 يناير المقبل في مسابقة دوري أبطال أفريقيا، وغيستقبل بعد ضيفو نادي الإسماعيلي المصري يوم 11 من الشهر نفسه في مسابقة كأس محمد السادس الأندية العربية البطالة. محسن متولي يحقق رقما تاريخيا في عدد المشاركات مع الرجاء، وشارك قائد فريق الرجاء الرياضي محسن متولي كأساسي أمام فريق طونغيت السنغالي الثلاثاء الماضي، وذلك الحساب ذهب دور ما قبل المجموعات من عصبة الأبطال الأفريقية. وعقب مشاركته ضد الفريق السنغالي فمايسترو الرجاء وصل للمباراة رقم 250 مع الفريق الأخضر في كافة المنافسات منذ اللقاء الأول ليه ضد فريق الاتحاد البيضاوي موسم 2005-2006 برسم مسابقة كأس العرش. كيتعتبر متولي من بين ابرز اللاعبين اللي حملوا قميص الرجاء الرياضي، بحيث فاز معه ب4 بطولات وطنيه سنوات 2009 2011 2013 2020 ولقب واحد في كاس العرش سنه 2012، ومن المرتقب باش يوصل مايسترو الرجاء في الموسم المقبل لحجز 300 مباراه مع النسور ويكون ضمن القلائل اللي لعبوا فوق 300 لقاء رسمي مع الرجاء الرياضي في جميع المسابقات. هذا ما قاله عزيز العمري عن الرجاء الرياضي. وفي تفاصيل الخبر، حل المدرب عزيز العمري بالامس ضيف على برنامج مقهى يا صالح اللي كيقدموا المنخرط الرجوي عصام الابراهيمي، وتكلم من خلاله على عده امور كتخص النسور الخضر. عزيز العمري قال بالحرف ان فريق الرجاء الرياضي غادي في خط تصاعدي، ومقابله نهضه بركان كانت امتحان الفريق الاخضر بحكم ان الفريق البركاني عنده استقرار وامكانيات ماديه، بالاضافه لانه حاز على لقب كاس الاتحاد الافريقي الموسم الماضي. ورغم ذلك فاداء الرجاء الرياضي في هذا اللقاء كان اقوى من الفريق البرتقالي، الامر اللي كيبعث على التفاؤل بخصوص مستقبل الفريق الاخضر. وزاد العامري ان الفريق الوحيد في البطوله الوطنيه اللي كيقدر يخلق اكبر عدد من الفرص هو فريق الرجاء الرياضي سواء فرديا او جماعيا، وهذه هي اهم حاجه في كره القدم. من جهه اخرى قال عزيز العامري ان فريق الرجاء الرياضي الا بغى ينافس الاهلي والزمالك في افريقيا ما خصوش يبقى يبيع عقود لاعبين المميزين، وضاف بلي بعد الدور المميز ديال رحيمي ما خاصش مكتب الرجاء يبيع العقد ديالو لاي فريق، بل يحافظ على امثال هاد اللاعبين حتى يفوز بالالقاب. وبالمنح ديال هاد الاخيره يمكن تجيب لاعبين في المستوى ديال اللاعبين اللي يقدر الفريق يسرح. جمهور الرجاء يطالب بالرفع من منحة النقل التلفزي الخاصة بالفريق. وبتفاصيل الخبر، دعا جمهور فريق الرجاء الرياضي الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم عبر مختلف وسائل التواصل الاجتماعي لمراجعة صرف منحة النقل التلفزي، على اعتبار أن طريقة تدبيرها وصرفها على الفروق غير عادلة، خصوصا أن الفريق الأخضر عنده شعبية كبيرة يمكن تمكنه من الحصول على نسبة أكبر من اللي كيتم تخصيصها ليه واللي كتقدر ب 600 مليون سنتيم بالتساوي مع جميع الفروق. وبعد ما شاهد أكثر من مليون متابع لقاء فريق الرجاء الرياضي وطونغيت السنغالي عبر البث المباشر في صفحة الرجاء على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تعالت الأصوات بهدف تغيير نظام توزيع منح النقل التلفزي، خاصة أنها ماشي المرة الأولى اللي كتكون فيها نسبة المشاهدة مرتفعة فاش كيكون الأمر كيتعلق بفريق الرجاء الرياضي. إذا حتى حلقة عائلة رحيمي على قناة دوزان حضرت بأكبر نسبة مشاهدة بالمقارنة مع باقي الحلقات. يشار أن جواد زياد الرئيس السابق للفريق سبق ونبه لهذه النقطة في اجتماع عرف تواجد فوزي القجع رئيس الجامعة الملكية بالإضافة لرؤساء أندية الدوري الاحترافي. رحيمي الانضباط سر التألق ولقب الهداف طموحي. وفي التفاصيل أجرى سفيان رحيمي مهاجم فريق الرجاء الرياضي حوار صحفي مع أحد الجرائد، وقال فيه أن تألقه هذا الموسم هو ثمرة مجهودات وتضحيات كبيرة، الانضباط في التدريبات والعمل واتباع نصائح المدربين هو السر الوحيد. وزاد قلتها مرارا وكنكررها اليوم ان مدير الرجاء بالكثير وعلى قبل هذا الفريق ما غنخليش من جهدي. وضاف رحيمي من بين اهدافي هو لقب هداف البطوله الوطنيه، هو طموح مشروع لكن في نفس الوقت ما كيغريني هو تتويج الرجاء بكل بطوله كننافسوا عليها. في الموسم الحالي ريان تتويج بدوري ابطال افريقيا كيتصدر قائمه الاهداف بعد طول غياب، وقبل هذا الهدف قدامنا 2 خطوات فقط باش نتوجوا كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله، لذلك فالاهداف الجماعيه عندي كتجي في المقدمه. محامي بلجيكي يفاجئ الرجاء في نزاع فاخر. وتماط المحامي فاخر البلجيكي في ارسال الموافقه الرسميه لمحمد فاخر المدرب السابق للرجاء
على الاتفاق اللي توصلوا ليه الطرفين من اجل انهاء الخلاف القائم بينهم. واكد مصدر رجوي مسؤول ان الفريق ما توصلش بموافقه رسميه من فاخر بخصوص الاتفاق اللي كيقضي بحصوله على مبلغ 580 مليون سنتيم من الكاف الحدود اليوم. ووضح مصدر خاص ان الكاف تساهل مع فريق الرجاء الرياضي بعد ما اكتفى بالاعتماد على المراسله اللي توصل بها من اداره الفريق دون ما يطالبوا بضروره الحصول على مراسله من فاخر كتاكد موافقته على الاتفاق. وما استبعدش المصدر المسؤول انه يكون سبب تماطل المحامي فاخر في ارسال الموافقه الرسميه للرجاء رجاء رغبته في انتظار معرفه ما اذا كان الفريق الاخضر غيتاهل دور المجموعات او غيتقسم الدور الاول، اذ كيعني الاقصاء لا قدر الله ان فاخر ما غيحصلش على اي منحه من الكاف، وبالتالي غيتراجع الاتفاق باش يطالب فريق الرجاء باداء مستحقاته من خزينه الفريق. ريال الفوز بكأس محمد السادس يجبر الرجاء على مراسلة الكاف، وطلب فريق الرجاء الرياضي تغيير موعد مباراته ضد طونغيت السنغالي برسم اياب الدور التمهيدي الثاني لمسابقة دوري ابطال افريقيا. ومن مصادر جد موثوقة فإدارة فريق الرجاء الرياضي راسلت الاتحاد الافريقي وطلبت تقديم موعد المباراة المذكورة ب 24 ساعة باش تتم برمجتها يوم الثلاثاء الخامس من يناير المقبل بدلا من يوم الاربعاء. وكيسعى جمال السلامي مدرب الفريق من وراء الطلب المذكور ربح يوم اضافي من اجل الاعداد بشكل جيد للمباراه القويه اللي غتجمعوا بالاسماعيلي المصري برسم اياب نسائي كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله، واللي كتراهن مكونات الفريق الاخضر الظفر بلقبها لتجاوز الازمه الماليه الخانقه اللي كيشتكي منها الفريق خلال الاشهر القليله الماضيه، واللي فرضت على رئيس جواد الزيات الاستقاله من منصبه وتعيين جواد الاندلسي بدلا منه. تكليف طبيب المنتخب الوطني بمتابعه نجم الرجاء. وفي تفاصيل الخبر كلفت الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم طبيب المنتخب الوطني المحلي بمتابعه الوضعيه الصحيه لعبد الاله الحفيظي مايسترو الرجاء الرياضي بعد الاصابه اللي تعرض لها في المباراه ضد نهضه بركان السبت الماضي برسم الجوله الرابعه من البطوله الوطنيه. وكشف مصدر جامعي مسؤول ان الناخب الوطني الحسين عموته غيتوصل اليوم الخميس بتقرير مفصل على طبيعه الاصابه اللي تعرض لها الحفيظي وتحديد ما اذا كانت غتمنعه من المشاركه في نهائيات كاس افريقيا للمحليين اللي غتستضيفها الكاميرون في يناير وفبراير المقبلين. وكانت الجامعه راسلت الكاف لطلب تاخير ارسال لائحه المنتخب المحلي نظرا لالتزام الرجاء الرياضي بخوض نصف نهائي البطوله العربيه للانديه البطاله امام الاسماعيلي المصري، اذ كتخوف الجامعه من اصابه احد لاعبي الرجاء اللي غيتم اختياره من طرف حسين عموته للمشاركه في الشان. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.